هذا الفيديو هذا تاثروا فيه بزاف النساء المغربيات، بحيث ان هاد السيدة اللي كتشوف هذا الفيديو غادي تاثر بمجرد كلمة غتقولها لها اختها. شوفوا معايا. بابا، بابا، انا كيفاش عرفتها؟ انا جالسة بحال ما كنت تقول لي انت اصلا اللي جاية عندنا، ما لقيناش دابا، ما بقيناش لاقيين حتى فين نسرحوا رجلينا. واش انا جاية عندها هي؟ لا، ما تقولهاش ليا، ما تبقاش تقول لي ديك الهضرة. سيدة انا اصلا من النهار الاول اللي جيت وهي باركه عليا، هزي ولادك ديهم لبوالهم. هي ولات تقول لي ما تقولش ليا، هي صغر مني، ما تدويش معايا بديك الطريقه. انا اصلا ما كنت كنبدل لها les couches ديالها، تعقل على هادشي كامل، راه كبرات بحال بحال ولادي. ومشيت تقلل معايا الحياة علي ناضي ومسح لي انا يديه ورجليه. هادشي علاش هاد الفيديو هذا غنسمعو باللي حطي مزيان وفي البال من الكلمة اللي كتخرج من فمك، حيت غير بهذيك الكلمة اللي كتخرج انت من فمك تقدر تخلي واحد الجرح اللي كبير عند الانسان وبلا ما تحس. فبغيت نعرف الراي ديالكم على هذا الموقف هذا، كتبوا لي في ال commentaire تحت.